الحجي والشمس بعد ما طالعه من الفجر. اللهم صل على محمد. ليش الوقفة هاي حجي؟ هذا ما مقصرين، ما مسوي شيء، ما مسوي شيء، لان الحسين ابدل عياله وابدل رقبته واخوته واولاده وعياله كلها، عياله للسبايا واولاده للقتل واخوته للقتل. يعني هاي صعبة علينا نوقف بالليل. والله والنعم. يعني هاي صعبة علينا نوقف للحسين، ما نسوي اي والله ما ماشيين الحسين. هنيئا لك هالشيء بالمبارك. مولاي اقسم عليك بامك الزهرة، اسمع لهاي الامة. اي والله والنعم. محمد وال بيت. هنيئا لكم. دي هاي الغمة عن هاي. هنيئا. ايش قد صار لكم بهاي الخدمة حجي؟ حجي من انتهاء الطاغية لهذا اليوم. والنعم والله. احنا نخدم العترة الطاهرة صغيرة وكبيره. هنيئا لكم. احنا خدام. هنيئا، يطول عمرك بخدمة الحسين. هنيئا لك تاج، لا تاج راس، تاج راس. الله يسلمك مو. ان شاء الله يتقبل اعمالك، يطول عمرك بخدمة الحسين حجينا، رحم الله والديك. هنيئا لك. هذه صوره الكلام يتلعثم، هذه صوره من صور خدام الحسين. هنيئا لمن خدم الحسين، هنيئا لمن خدم الحسين، هنيئا لمن خدم الحسين.